عالسلامة، مرحبا بكم الناس اللي تابعوا فينا الكل واللي فيديل لاجونس ليدورز ايموبيليي. اليوم جبنا لكم فيلا مزيانة برشا موجودة في سكرة سيتي فريش érigée sur 2 niveaux. نلقاو السوبرفيسي نتاع التيران 550 متر كاري والباتي 420 متر كاري ومعها بيسين و دو جاردان، دونك واسعة بالكدا بالكدا ووت ستاندينغ. خليكم تشوفوها معايا. نبداو الفيزيت نتاعنا بصالون واسعه بالكدا زاويه. عندنا دونك يافي بليزيور بي فيتري من هوني الفيو ديريكتومون على البيسين والجاردان. عندنا الومنيوم اون نوار دوبل فيتراج ستور الكتريك والليزولاسيون فونيك وتيرميك نلقاوها في الفيلا نتاعنا اليوم. دونك يدخل كان الضوء ما يعديش السخانه الفيتر نتاعنا، وما دونك كان فما بروي لبرا ولا حاجه ما يدخلناش للدار. نلقاو الكارلاج زاده ماربر بلون دو لامبورتاسيون. الستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير، وعندنا السيباراسيون هذه مور دو سيباراسيون اون بوا محليها على الاخر. النقشات اللي فيها تعمل لنا سيباراسيون ما بين الصالون الواسعه اللي كنتوا تشوفوا فيها وما بين البارتي هذيا اللي نجموا نستغلوها دونك اون اوتر صالون ولا كوان سيجور ولا ميم نحطوا نعملوا كوان من هوني سالا مونجي بويسكو الكويزين نتاعنا دونك كومونيكونت لو صالون على الامريكان. زيدا نلقاو الصالون تاعنا ايكيبي باغ شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون. وتوا نتعداو للكويزين. دونك الكويزين نتاعنا نلقاوها تري مودرن كلاس على الاخر. عندنا في الوسط الماربر هذايا ولا نقولوا نحنا كونتوار فيها بلاك فو، ويافي زادا بليزيور تيغوار من الشيرات الكل. من هوني فما لي تيغوار هذوما فيهم سيباراسيون نجموا نحطوا فيهم المغارف نتاعنا والحاجات اللي نطيبوا بيهم. زادا كيف بوغ لارونجمون من هنا. عندنا اوت زادا انستالي، ومن الشيره هذيا نلقاو الفور والميكرووند. ما نساو حتى شيء فريمون، دونك جوست باش تجيب معونك وتجي طيب. عندنا من الشيره هذيا اللافيسيل لافابو، وعندنا فونيتر زاده كبيره بوغ لايراسيون الومنيوم اون نوار وبي فيتري من غاديك تخرجنا على اون اوتر جاردان. نجمو نستغلوها دونك في قعداتنا حتى عشوياتنا، مما نحطوا فيها دبش زايد علينا. هي محليها على الاخر الحق. دونك فوالا سي تو بوغ الكويزين نتاعنا اليوم والصالون. خليكم تكملوا تشوفوا معايا بقيه الفيلا. نتعداو تويكا باش نشوفوا السال دو بور انفيتي. دونك نلقاوها سباسيوز زاويه بالكدا. عندنا من هوني فونيتر بور لايراسيون وفايونس ديكوراتيف الكومبينيزون تاع لي كولور اونتر النوار والبلون وشويه غري. نلقاو ان فاسكو بلون. عندنا ميروار زايده مزيانه واليمون اون بوا هنايا نحطوا الحاجات اللي نستحقوهم الكل. المغرفه نلقاوها بلون دونك وزاده نلقاو معاها هذيك شوفاج سنترال انستالي والستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت. بعد ما كملتوا شفتوا السالدو بور انفيتي جوست ان فاس فما بلاكار ولا دريسينغ. دونك فوالا اون بوا blanc. Il y avait plusieurs tiroirs مازالوا ماهمش راكبين pour le moment mais c'est presque fini. تويكا باش نشوفوا مع بعضنا سويت بارونتال اللي باش نكملوا به الريد شوسي. سويت بارونتال نلقاوها واسعه بالكدا فيها فنتر كبيره طلع على الجاردان اللي حكيت لكم عليها من قبيليكا. ونلقاو الكارلاج نتاعنا البارتير نتاعنا افي باركي. عندنا من هوني دونك دريسينغ زاده كيف كبير على كبر الحيط بلاص تعليق ايتو. ونلقاو فيها دونك سالدو. السالدو نتاعنا افيك كابين دو دوش. دونك فما كابين دو دوش هذيك اللي تشوفوا فيها ان فاسكو بلون. بون ناقصه حاجات هكا اون كور دو هكا روتوش وكونستركسيون مي حكايات فارغين على الاخر. زاده نلقاو فونيتر بوغ لايراسيون ونفس الستيل نتاع الفايونس هكا الديكوراسيون اللي شفتوها معايا في السالدو بوغ انفيتي. كملنا شفنا الريد شوسي. توا باش نطلعوا نشوفوا ليتاج الفوق. ما نخرجوش كالعاده من الديكوراسيون تاع البوا هوني اون سيباراسيون في كل بارتي. دونك نخليكم تشوفوا معايا ليتاج الفوقاني. اسكالي مزيان وديكوري افيك دي سبوت ليت. وعندنا زاده المور ديكوراتيف هذيا نلقاوها في الصالون بيير ناتوريل مزيانه برشا. توا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا سويت بارونتال.
سويت بارونتال بريستيجيو كيما هكا ما تنجمش تتعدى من غير ما تحكي على الوساعه اللي فيه بالحق واسع بالكدا بالكدا. نلقاو الكارلاج نتاعنا دونك ايفي باركي، عندنا دوبل فenêtre كبيره اون الومنيوم نوار، ستور الكتريك، الفيو على الفوازيناج والجاردان والبيسين، ونلقاو من هوني دريسينغ كبير فريمون على كبر الحيط بالحق يرفع لنا كل شيء اللي نستحقوه الكل. بريستيجيو بالكدا بالكدا. يافي زاد بلوزيور تيغوار من هوني بوغ لارونجمون نتاع الحاجات نتاعنا. بالحق نلقاو زاد الستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير، وعندنا ميم لانستالاسيون نتاع الكليماتيزاسيون والشوفاج سنترال موجودين. نلقاوها زاده السويت نتاعنا من غاديك عندنا اكسي منين نخرجوا التيراس نتاعنا دو كوان تدور هكا على السويت الكل. التيراس واسعه بالكدا بالكدا. كيف نلقاو دو بي فيتري من هوني الومنيوم نوار ستور الكتريك، وعندنا سال دو بان زاده تابعه السويت نتاعنا فيها دوبل فاسكو بلون وفيها بينوار ماربر بلون، كلها حاجه تحفنا برشا. نتعداو توا نشوفوا مع بعضنا بقيه لي شامبر كوشي. نبداو بالشامبر الاولانيه. اول ما ندخلوا فما كل واخر رون، عندنا من هوني دريسينغ كبير على كبر الحيط، دونك فما اسباس بالكدا معناها وين تحط تبش وتعلق. وتوا باش ندخلوا دوزيام بورت سيباراتيف ندخلوا بها لو شامبر كوشي اللي نلقاوها دونك ايكيبي دونك بار كليماتيزور وشوفاج سنترال، وعندنا من هوني في فيتري دوبل فيتراج ستور الكتريك، ولا دونك التيراس نتاعنا كبيره بالكدا، الفيو على الفوازيناج دي فيلا اي دونك هكا دي جاردان فيردور محلاها. عندنا البارتير نتاعنا ايفي باركي، ونلقاو ستاف ديكوري افيك دي سبوت لايت. الدوزيام والتروازيام شامبر نتاعنا ايدونتيك، دونك باش نوريكم ليكزامبل نتاع وحده فيهم. الشامبر نلقاوها سباسيوز كالعاده، البارتير ايفي باركي، ورايا فما ان دريسينغ اون بلون واسع بالكدا. فوالا ستوندينغ مزيان زاده بالحق، حاجه مش هكاكا برا. عندنا زاده الفenêtre من غاديكا اون الومنيوم نوار، ونلقاوها واسعه بالكدا. الفenêtre نتاعنا دوبل فيتراج ستور الكتريك، كليماتيزاسيون موجوده وشوفاج سنترال زاده موجودين، والستاف نتاعنا ديكوري كالعاده. جوست اون فاس بعد ما نخرجوا من الشامبر كوشي اللي كنا نشوفوا فيها نلقاو سال دو بريستيجيوز مزيانه، فيها دوش واسعه بالكدا اليطاليين كابين الدوش نتاعنا بالحق واسعه بالكدا بالكدا. سانيتير نتاعنا انكاستري. نلقاو دوبل فاسكو بلون اليمون اون بوا ملوطه، ميروار ودوبل فenêtre اون الومنيوم نوار، وعندنا الانستالاسيون تاع الشوفاج سنترال. الماربر نلقاوه بلون وكري، وزيد نلقاو ستاف نتاعنا ديكوري. نكملوا البارتي نوي نتاعنا بكوان سيجور كيما هكا. دونك هو يعمل سيباراسيون ما بين لي شامبر وكومينيكون. زيد نجموا نستغلوه نحطوا فيه سالون او بيان دي شيز هكايا ديكوراتيف. دونك فما فenêtre اون الومنيوم نوار، وعندنا زيد نلقاو شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون، الكارلاج بارتير ايفي باركي. كملنا الفيزيت نتاعنا، وحبيت نفكركم في الفيلا. لومبلاسمون نتاعها في سكرة سيدي فرج، نلقاوها اريجي سور دو نيفو، سوبرفيسي نتاع التيران 550 متر كاري، والباتين نلقاوه 420 متر كاري. مع هذا عندنا بيسين بالحق 7/5 واسعه وكبيره. عندنا دو جاردان من هوني من لونطري من غاديكا، وعندنا زاده شامبر بور غارديان. ونلقاو دار ايكيبي دونك بار chauffage central, climatisation. On a même les murs décoratifs en pierre naturelle, on a حتى en bois هكا كيما شفتوا بالنقشات مزيانه برشا. كوزين مودرن بالحق ديرنيير كري، حاجات دونك اوت ستاندينغ. نلقاو ميم فيديوفون. عندنا زاده مع هذا الكل دونك l'emplacement ما ننساوش اللي هو انطوري، اللي هي الفيلا نتاعنا انطوري افيك دي زوتر فيلا ومش بعيده على الكياس. دونك الدار نتاعنا اليوم ما ناقصها حتى
شيء كان نتوما تكلمونا وتلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي. كالعاده انت معنا تنجم تكون البروبريتير.